عرفتوها الحباب ديك الاغنية على غفلة وما قريت حسابه ولا ما نعرفش ني، والله ما عارفه. المهم زعما ديك القضية على غفلة وهكذا كتصافير، عرفتو جات في اخر دقيقة 90، دقيقة 90 ما عرفتش شكون كانت اكثر من 90، كون قلت لكم في 91. المهم فما علينا، زينا راسنا انا واختي وشبرنا الطريق. وطبعا كل واحد شرا بيبا اللي كتعجبو او الزريعه، المهم كل واحد وشني كيقول له او الزريعه باش ندوزو بها الطريق. صافي قطعنا وشبرنا التاكسي، اول تاكسي جا طلعنا فيه. ايوا هنا يا اميمة زعما كنعمل لكم زعما نفسها ما على بالاش، زعما دابا هذا الواقع، ولكن زعما كنصور لكم ما عرفتش كيفاش غنقول لكم. المهم التصافيره الحباب كما قلت لكم جات على غفلة لغرض ما، يعني الغرض وصافي. وهنا زعما اميمة كتمثل ديك الدور ديال الاخت الكبيرة الحنينه، حيت اختي نعسات قلت لها انتينا اللي نعست، انا بعدا ما كيجينيش النعاس الا كان فيا النعاس. ايوا صافي شي عرس شي حاجة يعني بايتين وقصارين شي عرس. المهم فما علينا، اما من طنجه لتطوان ما نعسش صراحة. صافي هنا وصلنا للحمامه البيضاء تطوان. صافي اختكم محدودة التصافير، طنجه لتطوان، تطوان طنجه، طنجه لتطوان، تطوان طنجه، عمر قولوا شي فيديو غنمشي لشي بلاصة بعيدة، كازا، الرباط، مراكش، افران، شي والو موجود الله الحبيبة. وهنا كنقول لاختي صورني زعما مع الحمامة، ايوا هي حتى تحرك الريح عاد مشات تصور، قلت لها صافي، قلت لها بلاش وصافي. المهم الحباب هنايا وصلنا، اختي كتحماق على الحوايج، قالت لي يلاه ندخلوا على هذا المحل كيبان داكشي عنده مستف ومنظم وداكشي ما نعرفش شنو. ملي دخلنا الموجود الله الحبيبة ما جبرنا والو، قلت لها زيد دور الروايد الله يرحم لك الوالدين، حيتاش انا الصراحة ملي كنوصل للدار لتطوان خصني نوصل للدار ارتاح وعاد نشوف الخروج، الا كان باقي الوقت نخرج، ما كانش بلاش. عاود شوفنا غولال، قالت لك والو خصها غولال، قلت لها زيد انا معاك، حيتاش انا وهاد اختي ملي كنخرجوا مع بعضنا الا قالت لي شي حاجة غنقول لها وانا لا قلت لها شي حاجة تقول لي زيد صافي، ما كاينش شي واحد يرجع العقل الاخر. انا ساليت ديالي واختي باقا، وانا نهز هذيك الكبيرة ديك الغلاله الواعره، قلت لها هذه ما تصلحش ليلي، غادي تصلح ليلي. هنا وصلنا للديار د الحجار، الديار د الحجار. تحية للناس تطوان بعدا كاملين، وكل واحد او وحده كيتبعني من هذا المنبر، تحية لكم كاملين، تطوان، مارتيل، كاسيخو، النواحي كاملين، الرينكون. صافي من هنا عاود شبرنا الطريق على باب التوت وزيد هيداك، المهم ديك البلايص كاملين. المهم فين الحوايج، حيت السيدة ماشي ما جا نقضي الغرض، ما جي نقضيو الغرض، ما جي نشريو الحوايج وصافي واقيلا. ايوا صافي عملت لها خاطره، قلت لها سير اودي زيد، ملي ما معانا شي سندوس يعني خفيفة غا سير. صافي عاود ضربنا دويره، كنوري لكم هنايا الحويجات هذه اللعيبة، هاد القصريه بعدا عندي معاها ذكرى واعرة. من هنايا كنت شريت تقطيعات جلاب د العرس، يعني عرفتي ديك التقطيعات جلاب مورا العرس. ايوا صافي زعما عندي ذكريات في تطوان صراحة مزيونين. صافي المهم هنا كنوريكم هاد الشيله المزيونين، صراحة خاصني نشري هاد الشيله المزيونه غزالي، ولكن للاسف ماشي دابا، وزعما ماشي الساعة ديالهم، حيت دابا نتوما عارفين العيد والعواشر، الانسان بلا ما نقول لكم ماشي ساعة الحوايج صراحة الحوايج. صافي هنايا شنو كنت غنقول لكم، اختي كتشوف ديك اللعيبات ما عرفتش شنو ديك اللباس اللي كنت وريت لكم قبل، خاصها تشري شي حويجات هايده مزيونين، ولكن للاسف الثمن كيصدموها ملي كتقول لهم الثمن 25 فرانك 26، المهم من 30 ما بين 20، لا ماشي ما بين 20، اي حاجة شفتوها هنايا اللي صورناها وعجباتنا حنايا ما بين 20,000 فرانك حتى ل 30,000 فرانك، يعني الناس اللي ما كيفهموش بالفرانك 200 درهم حتى ل 30,000 فرانك، هذا هو الثمن ديالهم محدودين كاملين. هنايا هاد الكسيوات غزالين صراحة البنات، والله الا عجبوني، يعني قلت ضروري اي حاجة كتعجبني كنشارك انا مع البنات، حيت البنات كيعجبهم النساء، اختي النساء كيعجبني الحوايج. وهذه صراحة الكساويه الله كنوصلوه، قال لي عاد وصلوه اليوم صراحة. ال coloris اللي فيهم غزالين، كاين هاد المرتديله، هذا المهم مرتديله مايل ال rose، المهم هاد اللون هذا مرتديله من الاخر، وديك اللوينات اخرين غزالين صراحة والله الا. شنو كنت غنقول لكم الحباب، المهم اللي وصل لهاد اللحظة بعدا عملوا j'aime وتابونا، واللي باقي ما ابونيش باش هكذا يوصلكم كل جديد. الفرع الفروعي اميمة وعبد الحليم. المهم صافي هنايا دخلنا لواحد المحل عاود ب 50 درهم، هنايا تشوفوا pièce 50 درهم. ضروري نساليكم اي حاجة غندوزوها في التطوان غنوريوها لكم، يعني غنساليكم بالعربية شي حويجات شي بلايص اللي دخلنا ليهم. ايوا صافي. انا صراحة مزيونين هاد السراول هيدا، الناس اللي كيلبسوا السراول الصيفية هيدا زعما وسيسعين وباردين زعما مريحين مريحين. اش عندك سندس؟ واه ها سندس كدب. المهم فما علينا، نرجعوا لكم دابا الفيديو ديالنا. صافي جبرنا طريق نيشان دابا هادشي شو من الحمامة، وشوفوا قاش نزلنا والليل، وعمتي كتصوني كتقول لنا فين نتوما المساخط، وحنا باقيين كندورو كنشوفوا الحويجات. المهم كان باقي ما عندنا العشاء، يعني كان باقي الحال. صافي عاود جينا لهاد هادو من 30 درهم وداك الشيء. المهم باقي هادشي، باقي الفيديو طويل، فلهذا كنقول لكم bye bye، طلعوا لي فراسكم، ما تنساوش تدخلوا عندي الانستغرام، استناو الجزء الثاني ان شاء الله. bye.